سلام بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح ندير معاكم، نشارك معاكم مشترياتي اللي جبتهم هذا الخطرة كما والفتوني. هيا نبداو الفيديو مع بعضياتنا. اول حاجة نبداها، شريت هادو les pinces، شوفوا كيف دايرين. كاين هذا تاع الورده، هذا شريته normalement 15 mille، لا هذا شريته 30 mille. وتاني شريت هذا، شوفوا في هذا الورد هكا بزاف شباب، هذا ديري هكا على شعرك وكامل. شريت تاني هذا ال protège تاع شعر تاعي، شوفوا شحال شباب تاع avocat. هذا ديروه للشعر جيل تاعكم باش ما يلاخرش، باش ما يتقطعش. هذا شريته 80. نزيدكم تاني، شريت تاني هادو تاع ازالة الشعر تاع ميلا، شوفوا تجي فيها 100 حبة. هادو كامل اللي شريتهم ب l'appareil تاعهم بالزيت كامل، المجموعة تاع épilation تقامت لي 200 mille. شوفوا هادو ديريهم، حندير لكم الطريقة في الفيديو الجاي ان شاء الله، نشارك معكم رايي فيها وندير لكم ثاني الطريقة اللي تقلعي بها بهذه. نزيدكم ثاني، شريت هذا تاع bronzage تاع بحر. كاين هذا، شوفوا جاي pack فيه هذا وفيه هادي تاع الشمس، هذا تاع بحر، هادي تاع الشمس كي تخرجوا شوفوا. وتاني كاين هذا تاع شعر، هذا تاع شعر. تما شريت هاد ال trois packs، هادو سقامولي 50,000 للوحدة. شوفوا هذه هي l'appareil تاع اللي قلت لكم عليها، تاع اللي شريتها مع هادو. هذه هي تجي تاني فيها داخل la cire noire. هذه لصقتها، انا لصقتها داكشي نوريها لكم، راهي داخل. ندير لكم في فيديو الجاي ان شاء الله كامل الطريقة عليها. هذه تاع la marque Farmasi. تاني شريت، شوفوا هذا trois packs تاع الساعة، شوفوا شحال شباب فيه هاد الساعة، فيه تاني هادو زوج gourmettes بزاف جايين شابين هادو. نسيتكم تاني شريت هاد الميني بارفان تاع ماي واي، بزاف ريحتها شابه. شريت تاني هاد ال pack، شوفوا شحال شباب، فيه سلسلة وهنا قيش زوج ب50 mille. شوف كي داير بزاف شباب لي فيها صح. شريت تاني هاد ال pince، هذا يديرو 15 mille. شوفوا تاني شريت هاد الخمار البيج، شوفوا شحال شباب. تاني شريت هاد الجيبا solde كانت 100 mille، شوفوا كي دايرة. شوفوا صح. وشريت معها هاد الليكات، شوفوا كيفاه دايرة، هي هكا في اليدين. تاني شريت تاني هاد الحجاب 350، شوفوا كيف داير ال couleur تاعه اللي راهي في la mode، شوفوا كيف داير في اليد ومنا شوفوا كيف داير. شي تاني هاد la valise، شوفوا كيف دايرة صح، فيها مفاجآت ثاني داخل، دوك نحلها معاكم. لا حبسي الفيديو. شوفوا نحلها معاكم. لا سراويل مشينا. شينا تاني هادو الزوج سراويل تاع baggy jeans يجو عراض، واحد في ال noir واحد في ال jean bleu. هادو يديرو 690 الواحد كانوا solde. وكان هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا اشتراك و j'aime abonner للقناة. مع السلامة.